السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيداتي وسادتي متابعينا متابعاتنا على قناة المنتخب تيفي على مختلف مواقع التواصل الاجتماعي. سعيد بأن أرحب بكم في هذه الإطلالة التلفزيونية المواكبة بطبيعة الحال والمرافقة والمصاحبة وأيضا المقدمة لأهم المستجدات اللي كطرأ على الساحة الرياضية الوطنية وما أكثرها. وأعتقد على أنه كلنا نعرف على أن فريقنا الوطني يتقدم حثيثا نحو موعدين كرويين على درجه كبيره من الاهميه، يعني ماشي بالنظر للنتائج اللي غادي تفضي لهم، لانه صحيح ان الفريق الوطني غادي يبحث على تحقيق الفوز في المباراتين معا، ولكن هما مباراتان برغم ان اولاهما امام المنتخب الليبيري اللي غتجرى يوم السبت 9 شتنبر بالملعب الكبير للاكادير في اطار الجوله السادسه والاخيره من تصفيات كاس افريقيا الامم، ما عندها ادنى قيمه على مستوى تاهل الفريق الوطني، لانه كان قد حسم في هذا الامر حتى قبل ان يواجه جنوب افريقيا. مباراه ليبيريا ما غتشكل ادنى اهميه الا ان الفريق الوطني غادي يبحث خلالها عن العوده مجددا الى سكه الانتصارات في مواجهته للمنتخبات الافريقيه. وكلنا نعرف على انه اخر مباراتين افريقيتين خاضهم الفريق الوطني وربما كانوا هما الاوليين لوليد الركراكي منذ اعتلائه منصب العارضه التقنيه للفريق الوطني. هاد المباراتان معا لم يعرف فيهما الفريق الوطني طريقه الى تحقيق الانتصار. تعادل سلبي امام منتخب الراس الاخضر هنا في المغرب، وخسر امام منتخب جنوب افريقيا بهدفين لهدف واحد بجوهانسبورغ في اطار الجوله الخامسه لتصفيات كاس افريقيا الامم. اذا غيكون مهم للفريق الوطني انه يرجع الى سكه الانتصارات، وبعد ذلك ستاتي مباراة المنتخب البوركينابي، مباراة ودية غادي يخوضها الفريق الوطني المغربي بمدينة لانس الفرنسية. وكلنا يعرف على أن وليد الركراكي ألح على ضرورة أن تكون المرحلة القادمة كلها تتسم بمواجهات ودية مع منتخبات افريقيه. لماذا؟ لان ببساطه الفريق الوطني غادي يكون ان شاء الله خلال شهري يناير فبراير من العام القادم 2024 على موعد مع استحقاق قاري كبير جدا متمثل في نهائيه كاس افريقيا للامم بالكوت ديفوار. ومن دون ما نقولوها احنا، كل العالم وكل افريقيا تلبس فريقنا الوطني ثوب المرشح الاول للفوز باللقب الافريقي. ولكن هذا الامر كيقتضي استعدادات خاصه جدا، تحضيرات على اعلى مستوى، ان فريقنا الوطني قبل ان يصل الى كوت ديفوار باش يبدا رحله البحث على اللقب الافريقي الثاني ان شاء الله، لابد وان يكون في اتم جاهزيه وفي اكبر قدر من التنافسيه. واذا كل ما اقتربنا من موعد كروي للفريق الوطني المغربي الا وانتظرنا جميعا لائحه الفريق الوطني. يا ترى من سيغيب عنها ومن سيحضر فيها وما هي متغيراتها وما هي مفاجاتها ايضا. ولعلنا تعودنا على هذا الامر مع المدرب الوليد الركراكي ومع كل الناخبين الوطنيين على كل حال. ما عدا ذلك كتكون هناك اجتهادات، ليس الا لا احد يزعم على انه يعرف ما يدور في فكر وليد الركراكي والطاقم التقني الوطني المساعد له. لا احد يعرف ماذا يوجد في مفكره وليد الركراكي والاطار التقني المساعد. وما يجب ان نعرفه هو انه الاداره التقنيه الوطنيه والمدرب ديال الفريق الوطني تعود على ان يشتغل في سريه كامله مع الجامعه، حتى كل الملفات التي يتم الحسم فيها كيكون داك الشيء في اطار سريه تامه، بدون مزايدات، بدون شوشره، وبدون ارهاصات. ربما بعد ذلك يتاكد على انها كانت مجرد فقاعه صابون، كيف كان يحدث كثيرا مع مدربين وناخبين وطنيين عندما كانوا يعلنون على اسماء ستاتي الى الفريق الوطني، ولكن في نهايه الامر ديك الاسماء ما كتجيش، والراي العام المغربي كيصاب باحباط وبتذمر كبير. ولكن المنطلق الان منطلق مختلف، كيف قال وليد الركراكي انه ماشي الفريق الوطني هو اللي غادي يمشي يبحث على لاعبين خاصه من مزدوجي الجنسيه، ولكن هؤلاء هم الذين سيبحثون من الآن عن الفريق الوطني، لسبب بسيط، هو أنهم سيتشرفون أولا باللعب لمنتخب يمثل بلد الأصول. هذا أول شيء، بلد الآباء والأجداد والأمهات وغيرهم.
ثم ايضا هذا المنتخب اللي غادي يتشرفوا بحمل قميصه هو منتخب يعتبر رابع منتخبات العالم، وصل الى نصف نهائي كاس العالم بكاس بمونديال بنسخه قطر 2022، وكان اول منتخب عربي وافريقي كيوصل لهذا الدور نصف النهائي ديال الكوب دي موند. اذا الامور محسومه. الملاحظه اللي خصنا نوقفوا عندها كثير هو ان وليد الركراكي كان من المفترض ان يعلن على لائحه الفريق الوطني يوم الثلاثاء 29 غشت. هكذا صدر البلاغ الاول عن الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم. بعد ذلك غادي يصدر قرار ديال التاجيل، وستتاجل الندوه ليومين كاملين 48 ساعه باش تعقد صباح يوم الخميس 31 غشت. لماذا يا ترى هذا التاجيل؟ شنو هو اسبابه؟ شنو هي دواعيه؟ ممكن الحديث على سببين اثنين، وغادي نعرفوا ايهما اقرب الى الواقع من غادي يعقد السيد وليد الركراكي الندوه الصحفيه ديالو. اول الاسباب ان ربما وليد الركراكي يعطي لنفسه مهله زمنيه اكبر للحسم في العديد من الاسماء، بخاصه وان هاد المباراتين الوديتين، هذا المعسكر اللي هو كيتعتبر النافذه الدوليه الاولى في الموسم الكروي 2023 2024 كيتسم بواحد المستجد كيعرفوا العالم كله، هو ان بعض اللاعبين نجزوا الانتقالات ديالهم من نادي الى اخر في الايام الاخيره ديال الميركاتو الصيفي باوروبا، وبالتالي استحال عليهم ان يكونوا في قمه الجاهزيه. وهناك سؤال مطروح حول اهليه تواجدهم مع الفريق الوطني المغربي. اول الاسباب. ثاني الاسباب وربما هو اللي غيكون اكثر وجاهه، هو ان وليد الركراكي يريد ان يحسم بشكل قانوني في مجموعه من الملفات المتعلقه بلاعبين من ذوي الجنسيات المزدوجه. وكلنا نعرف على انه وليد الركراكي توجه بكلامه مباشره الى العديد من اللاعبين وقال لهم انا لن انادي على اي لاعب الا اذا ابدى الاستعداد الكامل باش يلبس القميص ديال الفريق الوطني المغربي من دون اي مزايده من اي نوع. وبالتالي كنقول انا وكنتوقع على انه يكون هناك حسم نهائي في عدد من الملفات اللي ظلت عالقه لفتره من الزمن، وربما آن الأوان للحسم فيها، فلذلك ممكن أن نتوقع الكثير من التغييرات. إذا نأتي الآن إلى اللائحة ديال الفريق الوطني، ونذكر على أن كاين هناك تعارض، ماشي تعارض ولكن وجود الفريق الوطني في مباراتين وديتين أمام ليبيريا يوم 9 وأمام بوركينا فاسو يوم 12 شتنبر كيتزامن معاه مباراتان وديتان غادي يخوضهم المنتخب الاولمبي امام المنتخب البرازيلي الحامل للميداليه الذهبيه لاخر نسخه اولمبيه. جوج المباريات وديه غادي يتجراو بالمغرب، وهذا رائع جدا انك تعطي للمنتخب الاولمبي اللي كيتحضر للاولمبياد 2024 بباريس تعطيهم فرصه باش يواجهوا ابطال العالم او حاملي ذهبيه الاولمبيه منتخب البرازيل وما ادراك منتخب البرازيل. مباراه اولى غادي تجري يوم 7 شتنبر، يعني يوم الجمعه 7 شتنبر، ويوم الاثنين 11 شتنبر غتجرى المباراه الثانيه. علاش انا ذكرت المنتخب الاولمبي؟ لان كاين هناك واحد صله وصل، ويمكننا نتحدثوا كيف حدث على مستوى بطوله افريقيا للامم الاقل من 23 سنه على ان هناك توافق كامل ما بين المدرب الوطني وليد الركراكي وما بين المدرب ديال المنتخب الاولمبي عصام الشرعي، الذي قال انني انا ومنتخبي تحت تصرف وليد الركراكي والمنتخب الاول، وهذا هو الاحترام ديال لاياغشي، عمليه ديال المستويات. فاذا الا تكلمنا عن الفريق الوطني هو اللي عنده الاستحقاق القاري الاقرب، لانه غادي يلعب في شهر يناير وفبراير القادمين، والمنتخب الاولمبي الاستحقاق ديالو الالعاب الاولمبيه ما غادي يكون الا في صيف سنه 2024. فاذا الاولويه اليوم هي للمنتخب الاول، وبالتالي كل اللاعبين الاولمبيين اللي فوتهم وليد الركراكي للمنتخب ديال اقل من 23 سنه اللي توج بطل لافريقيا وضمن مروره الى كاس العالم، كل هؤلاء اللاعبين غادي من المتوقع انهم يرجعوا الى الفريق الوطني الاول. نتكلم هنا على عبد الصمد الزلزولي،
لاعب نادي اف سي برشلونه، نتكلم ايضا على بلال الخنوس، نتكلم ايضا على امين عمراوي الظهير الايسر. ويضاف الى ذلك اللاعبين اللي تالقوا اولمبيا، واللي توقعنا ان وليد الركراكي ضمهم للفريق الوطني لحاجته الى لاعبين من هذا المستوى، خاصه على مستوى وسط الميدان. كنتكلم هنا على اسماعيل الصباري اللي كان اميز لاعب على مستوى بطوله افريقيا لاقل من 23 سنه، لاعب بي اس في ايندوفن الهولندي. اسامه العزوزي لاعب نادي بولونيا الايطالي. امير ريتشاردسون لاعب نادي ستاد رامس الفرنسي. ثم ايضا بنجامين بوشواري اللي هو ايضا لاعب تم تفويته من المنتخب الاول الى المنتخب الاولمبي، لاعب نادي سانت اتيان. 4 ديال اللاعبين كنظن ان العين ديال وليد الركراكي راقبتهم. واش غيتواجدوا مع المنتخب الاول او لا غيتواجدوا مع المنتخب الاولمبي؟ هذه قضيه غادي يحسم فيها وليد الركراكي مع عصام الشرعي. ولعلكم لاحظتوا على ان كاين هناك برمجه موزونه للمباريات، بمعنى ان اللي سيكون البادئ والمنتخب الاولمبي غادي يلعب يوم 7 امام البرازيل. بعد يوم 9 المنتخب الاول غادي يلعب امام ليبيريا. بعدها يوم 11 شتنبر، اي الاثنين 11 شتنبر، غادي يلعب المنتخب الاولمبي مباراه الثانيه امام البرازيل. والمنتخب الاول غادي يختتم النافذه الدوليه يوم 13 شتنبر بمواجهه منتخب بوركينا فاسو. وهنا غادي نتوقعوا على انه غتكون هناك لائحه المنتخب الاول، تكون هناك ايضا لائحه المنتخب الاولمبي، وغادي يكون ما بينهما واحد الجسر كيعبر بينهما معا. كلما احتاج مدرب الى لاعبين من هذا الجانب او من ذاك غادي ينادي عليه. طيب ندوزوا الان للاعبين اللي يمكن ينادى عليهم. وهنا لابد نوضعوا بعض الاشياء اساسيه. اولا نتكلموا عن اللاعبين المصابين المحتمل، ماشي من المحتمل، المؤكد غيابهم على لائحه الفريق الوطني. اول هؤلاء المصابين منير المحمدي، حارس مرمى الوحده السعودي، اللي لغايه الان لم يظهر في اي مباراه لفريقه. الوحده السعودي في بطوله المشاهير وبطوله الاساطير والنجوم قيل على انه توجه الى قطر ليتلقى العلاج بمستشفى اسبيطار. والى الان هو غير جاهز، ما لعب ولا مباراه واحده. اذا علامه استفهام كثيره حول تواجده مع الفريق الوطني، وحتى ان تواجد اظن بانه ما غادي يكون جاهز للعب. اذا على مستوى حراسه المرمى غياب منير المحمدي، غياب ادم ماسينا اللي كل مره، وهذا يعني لعنه لست ادري افهمها، لاعب اودينيزي الايطالي اللي كيلعب في الظهير الايسر. ادم ماسينا مجددا كيتصاب وكيبتعد على فريقه اودينيزي، وبالتالي ما غادي يكونش جاهز للعب في المباراتين المقبلتين ديال الفريق الوطني. امين حارث اللي حقا فقدناه في لحظه مفصليه قبل كاس العالم بقطر بعد اصابه بليغه جدا، قطع كامل على مستوى اوتار اربطه الركبه، اجراء لعمليه جراحيه، عودته بشكل لافت يعني تدريجي للمنافسه، ولكن اصيب. ولكن اولمبيك مارسيليا قال على ان الاصابه اللي حدثت لامين حارث في اخر مباراه ما تستدعيش القلق، ممكن انه يتشافى بعد اسبوع او 10 ايام. اذا هناك احتمال ان يحضر امين حارث. انما الضربه الموجعه والقويه جدا هي اللي تلقينا باصابه لاعبنا الكبير سفيان بوفال، لاعب نادي الريان القطري الذي اصيب في اخر مباراه، غادر المباراه في شوطها الاول، وتاكد بعد الفحوصات الطبيه على انه مصاب على مستوى الركبه، وعلى ان لن يكون جاهزا للعب قبل شهرين ونصف او 3 اشهر. ماشي فقط يمكن يغيب على هذه المباراتين سفيان بوفال، ولكن هناك احتمال على انه يغيب ايضا على كاس افريقيا الامم. وهذا ما لا نتمنى على انه تكون هناك معجزه طبيه وتاهل لنا سفيان بوفال باش يكون حاضر مع الفريق الوطني على الاقل في كاس افريقيا الامم. لان هذه المواعيد لغايه الاسف هي اللي تيتخلف عليها سفيان بوفال، وهو يعني مليء بالطموح من انه يكون صانع للفريق الوطني في تحقيقه للقب الافريقي. اذا هؤلاء اللاعبون هم المصابون. طيب
كاينين علامات الاستفهام اللي كتحيط بواحد المجموعه من اللاعبين اللي هما فاقدي التنافسيه والجاهزيه. نتكلموا على اولا على حكيم زياش. حكيم زياش اللي اخيرا خرج من سجن اولد ترافورد وكسر القيد ديال تشيلسي اللي كان وضعه على الاحتياط، انتقل الى نادي غالاتا سراي التركي. تكلمنا على هذا الموضوع يعني بصفه اعاره، ولكن مع تفعيل بند الشراء المجاني في نهايه الموسم. حكيم زياش وصل الى غالاتا سراي، ولكن كيدرب بشكل انفرادي مع الايفواري ويلفريد زاها اللي هو ايضا انتدب من طرف غالاتا سراي، على اساس انه يتم ادماجهم في القادم من المباريات، لانه لا بالنسبه للاعبنا حكيم زياش ما لعب ولا مباراه وديه. يعني كانت اخر مباراه لعبها وكلنا يذكر ذلك كانت امام جنوب افريقيا بجوهانسبورغ، وخلالها سجل الهدف الوحيد للفريق الوطني. اذا حكيم زياش بدون تنافسيه، ولكن انا كنشوف وكنعتقد على ان وليد الركراكي غادي ينادي عليه بالتواجد مع الفريق الوطني، لانه وليد الركراكي كان دائما يتطلع الى ان تنتهي محنه حكيم زياش، وهي قد انتهت، ونتمنى ان شاء الله على انه لن يجد الا الاشياء الجميله في ناديه الجديد غالاتا سراي التركي. اذا حكيم زياش كعلامه استفهام. علامه استفهام ايضا حول غانم سايس. غانم سايس اللي تعرض لضربه موجعه، يعني هو ينتقل الى نادي السد القطري ليكتشف بعد ذلك على انه هو ثمين اجانب هذا الفريق، وعلى ان السد لا يمكن ان يسجله او يعمل على تقييده في اللائحه اللي غادي تلعب الدوري البطوله القطريه التي لا تسمح سوى بسبعه لاعبين اجانب. وهذه اعتقد تكلمت عليها في اطلاله تلفزيونيه ماضيه، وتساءلت حول الحيثيات اللي كتحكم في انتقال نجوم الفريق الوطني بين الانديه. يعني ما كنعتقدش ان هذا المصير يليق بعميد اسود الاطلس، بواحد من المدافعين الكبار اللي عرفهم الفريق الوطني عرفتهم الانديه اللي تعاقب عليها. اليوم اخبار كتقول على ان ممكن انه يتم اعارته الى النادي العربي القطري اللي محتاج الى لاعبين في مستوى غانم سايس، بالنظر الى ان هناك استحاله لكي يمضي موسما ابيض، وهذا ما لا نتمناه وما لا نريده، لانه ما زال هناك حاجتنا الى لاعبنا الكبير غانم سايس. ايضا سليم املاح اللي كيتوجد في منزله بين المنزلتين ورافض الاستمرار مع بلد الوليد للحضر الى الليغا الاسبانيه الثانيه، وهناك حديث حول انضمامه الى فالنسيا، والامور يجب ان تحسم، واظنها ستحسم قبل 31 غشت او يوم 31 غشت، لانه غادي يكون اخر موعد ديال الميركاتو الصيفي على المستوى الاوروبي، ما غيبقاش هناك مجال للمزايده. فاذا سليم املاح من الممكن انه ينتقل، ولكن علامه استفهام حول تواجده في لائحه الفريق الوطني لانه بدون تنافسيه. اشرف داري كيعيش نفس الوضع، يعني بدايه الموسم وهو لاعب احتياطي على مستوى نادي ستاد رينز، وبالتالي لست ادري واش غادي يتنادى عليه داخل الفريق الوطني او غيتنادى على لاعبين اللي عندهم التنافسيه وعندهم الجاهزيه. الحديث ايضا على عبد الحميد صابري اللي توقعنا انه لما انتقل من فيورنتينا من سامدوريا الى فيورنتينا انه غادي يوجد الامور مهيئه له باش يدخل في اطار هذا الفريق ديال الفيولا وياخذ مكانته. في وقت لاحظنا على انه تم تهميشه في الاونه الاخيره، ما عادش كيلعب بشكل منتظم. حديث حول خروجه او اعارته من نادي فيورنتينا الى نادي اخر لا ندري، والامور غتحسم ايضا يوم 31 غش. اذا عبد الحميد الصابري مؤهل ايضا لكي يغيب على الفريق الوطني. طارق التيسودالي اللي عودته ما كنظنش كانت موفقه الى الان. طارق ما زال بعيد بعد غيابه الطويل بسبب الاصابه اللي تعرض عليها. ما زال طارق يغيب يعني بعيد كل البعد عن المستويات الفنيه التي كان عليها يوم ما كان كيتنادى عليه داخل الفريق الوطني. وليد شديره ايضا منضم حديثا من ناديه باري الى نادي فريزينون الايطالي اللي كيلعب في الدوري الاول، والى الان ما زلنا نتوقع ظهوره بشكل رسمي مع هذا الفريق وياخذ تنافسيه اكبر. رايان ماي ايضا انتقل من فيرانك فاروس المجري الى نادي ستوك سيتي الانجليزي، والى الان ما زال قيد الاحتياط، يعني كيلعب بعض الدقائق ولكن
لسنا ندري هل ستتم دعوته ام لا. اذا تكلمنا على اللاعبين الاولمبيين، تكلمت على اللاعبين المصابين، وتكلمت ايضا على اللاعبين اللي كتحط بهم علامه استفهام. اذا لما نجيو اليوم اللائحه، متوقع ان انه يكون المنادات على ياسين بونو، طبعا حارسنا الكبير اللي انتقل من نادي اشبيليا الى نادي الهلال السعودي، ولعب جوج ديال المباريات مع الهلال وحافظ فيهم على عذريه شباكه كعادته. اسد اطلسي يتوسط النجوم والمشاهير والاساطير في البطوله السعوديه. ايضا المنادات على المهدي بن عبيد، الحارس اللي انتقل من نادي الفتح الى نادي الجيش الملكي. يوسف مطيع، الحارس الرائع والجميل ديال الوداد الرياضي، في انتظار ما نعرفوا رضا التقنوتي اللي يجري الحديث على انه انتقل الى او عاد الى فاس، مسقط راسه ليلعب الى المغرب الفاسي. على مستوى خط الدفاع، طبعا ما كاينش هناك جدال. اشرف حكيمي لاعب باريس سان جيرمان، نصير مزراوي لاعب نادي بايرن ميونخ الالماني، نايف اكارد لاعب ويست هام الانجليزي. قلت غانمسيس بامكانه ان يكون متواجدا. اسماعيل قندوس لاعب راسينغ جنك. عبد الكبير عبقار اللي كيقدم بدايات موسم رائعه جدا مع نادي الافيس الاسباني. جواد يميق ايضا المنتقل من نادي بلد الوليد الاسباني الى نادي الوحده السعودي. ايوب عمراوي اللاعب الاولمبي ديال نادي نيس. ولا يمكن اننا نستبعدوا عطيه الله اللي حسم في قراره، وقرر باش يواصل لموسمين اخرين مع الوداد، ولعله غادي يكون في اتم جاهزيه. هادو اللاعبين ديال خط الدفاع، منهم من هو في قمه جاهزيته، تعرفونهم: اشرف حكيمي، نصير مزراوي، نايف اكارد، عبد الكبير عبقار، وايوب العمراوي، في حين لاعبين اخرين مازال كيترنحوا على مستوى التنافسي. على مستوى وسط الميدان، سفيان امرابط اللي مسلسله لم ينتهي بعد خروجه من نادي فيورنتينا، اصبح موضوع جدل كبير جدا. من يا ترى سيجلب الى صفوف سفيان امرابط؟ جرى الحديث عليه في برشلونه، في اتلتيكو مدريد، في مانشستر يونايتد، اخيرا في بايرن ميونخ، في كثير من الانديه، ولكن الى الان ما كاينش هناك عرض كامل وصل الى نادي فيورنتينا. وبالتالي هذا خلى ان الوضع الرياضي ديالو وضع متازم. وحنا كنعتمدوا على ان سفيان ابرامط يكون في قمه جاهزيته، لانه هو اللي كيشكل المرتكز القوي في تشكيلته وفي الترسانه البشريه ديال الفريق الوطني وديال وليد الركراكي. اضافه الى ذلك، عز الدين اناحي لاعب اولمبيك مارسيليا، ولا انه كيشكو احيانا من التوظيف ديالو داخل اولمبيك مارسيليا باش يلعب وسط ميدان، جناح او جناح هجومي مزور، وهو الذي يلعب في عمق وسط الميدان، وكتكون انطلاقاته رائعه جدا. لا ندري شنو باغي المدرب الاسباني من عز الدين اناحي. عمران لوزا لاعب واتفورد الانجليزي. حكيم زياش قلت من المنتظر ان يكون ايضا متواجد. بلال الخنوس اللي عنده التنافسيه الكامله. انس ضروري لاعب بيرلي الايطالي. والياس الشاعر لاعب كوينز بارك رانجرز الانجليزي. على مستوى الهجوم، يوسف النصيري بلا شك يعني تنافسيه كبيره ومطلقه. عبد الرزاق حمد الله ايضا تنافسيه مطلقه. وعبد الرزاق حمد الله من بغى يتوضع تحت الاختبار بمجيء نجوم ومشاهير، اكد علو كعبه، سجل 4 ديال الاهداف في 4 ديال المباريات، وهو بذلك يتساوى مع لاعبين كبار من طينه كريستيانو رونالدو، من كريم بنزيما، من فيرمينيو، وما الى ذلك من المهاجمين الكبار. ثم ايضا عبد الصمد الزلزولي لاعب نادي اف سي برشلونه، اللي الى الان ما زالت برشلونه حائره، برغم ان تشافي يقول انني لا اريد عنه فراقا، لانه هو اللي يمكن يعوض لي غياب لاعب عثمان اسم عثمان ديمبلي اللي انتقل لباريس سان جيرمان. ولكن ما زال هناك 3 ديال الانديه تطارد عبد الصمد الزلزولي، وهناك حسم نهائي في الساعات القليله القادمه في شان عبد الصمد الزلزولي. هل يستمر مع برشلونه الى غايه الميركاتو الشتوي على الاقل، ام يا ترى غادي يمشي معارا الى الانديه التي تتسابق من اجله، واللي من بينها ريال بيتيس و اف سي سيفي. ثم ايضا ايوب الكعبي اللي انضمامه من نادي السد بعد ما كان في هاتاي ومشى للسد في رحله طوارئ، مشى اليوم الاولمبياكوس باش يتالق ويبدا
تبدا الاله ديال التسجيل في الدوران عنده. اذا ايوب الكعبي استرجع امكانياته الكبيره والكامله. طيب زكريا بوخلال ما في ادنى شك لاعب ممتاز جدا، حضر بشكل قوي مع نادي تولوز الفرنسي، بل انه اصبح من اللاعبين الذين يشار اليهم بالبنان على مستوى البطوله البطوله الفرنسيه. اذا هذو هم اللاعبين المرشحين، ولكن هناك مفاجات يجب ان نتوقع. وانا قلت لكم في الاول على ان وليد الركراكي تعمد انه ياخر الندوه الصحفيه ب 48 ساعه، وربما كان هناك سببان انا ذكرتهم، ولكن السبب الاوجه واللي يمكن نعتد به هو الحسم في ملفات عالقه للاعبين من ذوي الجنسيات المزدوجه. ولعلنا جميعا عشنا بشكل مطول مسلسل ديال مجموعه من اللاعبين، وقال وليد الركراكي على انه ما غيتكلم مع حتى شي لاعب وما غادي يحسم في اي لاعب باش يضموا اللائحه للفريق الوطني الا اذا كان متاكد 100% من ان هذا اللاعب اولا غادي يجي للفريق الوطني بدون قيد او شرط، وثاني الاشياء انه يجي وملفه جاهز 100% ولن يكون هناك ادنى اعتراض. اذا هؤلاء اللاعبين اللي كنتكلم عليهم عندهم الان جنسيات رياضيه لان لعبوا مع المنتخبات ديال الفئات السنيه. اوكي، منتخبات الفئات السنيه ديال دول الاقامه، يا اما فرنسا يا اما بلجيكا يا اما اسبانيا يا اما ايطاليا يا اما هولندا. وبالتالي الامر يحتاج الى انه تنجز واحد المراسلات ما بين الجامعه وما بين اللاعب نفسه وما بين الفيفا كيطلب فيها تغيير جنسيته الرياضيه. يعني يمكن لاعب تكون عنده ثلاثه الجنسيات، ما كاين حتى اشكال. هناك لاعبين عندهم جنسيه فرنسيه ومغربيه واسبانيه وعندهم، ولكن الجنسيه الرياضيه جنسيه واحده، ليس هناك ثلاثه ديال الجنسيات. فاذا طلب لتغيير الجنسيه الرياضيه على غرار ما وقع مع منير الحدادي. وابرز لاعب كان الحديث عنه منذ وقت طويل هو ابراهيم دياز، اللاعب المغربي اللي نشأ في صفوف نادي ريال مدريد الاسباني، واللي لعب الموسم الماضي مع نادي اسي ميلان معارا وتالق بشكل كبير جدا ورجع لريال مدريد، ولو انه بعودته الى ريال مدريد ما بقاش كيحظى بنفس الرسميه اللي كان كيحظى بها مع الاس ميلان الايطالي. اذا ابراهيم دياز بحسب ما تناهى الى علمنا ان ملفه تم حسمه، وانه من الممكن ان يكون واحد المفاجاه الاولى ديال وليد الركراكي في اللائحه القادمه ديال الفريق الوطني هو لاعب مهاجم كيلعب. يعني يا اما تلعبوا دوزيام افون سونتر، يا اما تلعبوا تا افون سونتر، يا اما تلعبوا في الجهه اليمنى والجهه اليسرى، لاعب يتقن التواجد في كل الاماكن. هناك ايضا لاعب طالما تحدثنا عنه وراقنا كثيرا واعجبنا به، عنده جنسيه فرنسيه وهو من اصول المغربيه، يتعلق الامر بامين عدلي لاعب نادي باير ليفركوزن الالماني، واللي كان كيشاهد فيكم مباريات ديال باير ليفركوزن، واللي منكم يمكن يرجع الى تسجيلات ديال هذا اللاعب غادي يشاهد كم انه عنده مهاره عاليه جدا، كعب عالي جدا، امكانيات خارقه جدا. امين عدلي كان دائما كيترقب منادات عليه في المنتخب الفرنسي، كيبدو اليوم على انه حسم موقفه وقرر انه يلعب مع الفريق الوطني المغربي. واش الملف ديالو الاداري بتغيير الجنسيه الرياضيه انهي ام لا، هذا الامر ايضا غنعرفه. فاذا غادي يمكن يكون هو المفاجاه الثانيه ديال اللائحه ديال وليد الركراكي يوم الخميس القادم بعد ابراهيم دياز. اللاعب الثالث الياس اخوماش، اللاعب المغربي الاصل اللي لعب مع برشلونه، واللي اليوم هو كيلعب مع نادي فياريال الاسباني، واللي ايضا عنده سوابق مع منتخبات السنيه ديال اسبانيا او هولندا، لست ادري، ولا على كل حال حتى هو ممكن ان يكون من المفاجات ديال لائحه الفريق الوطني. اضافه ابراهيم صلاح لاعب نادي اجاكس الهولندي اللي كيلعب ظهير ايسر، اللي عنده تقريبا 21 22 سنه، لاعب يافع الى ما تناداش عليه وقبل انه يجي للفريق الوطني يا اما غيلعب للمنتخب الاول يا اما غيلعب للمنتخب الاولمبي. ثم ايضا اللاعب اللي برز
مؤخرا في صفوف نادي لو هافر الفرنسي نبيل علوي تسجيل هدفين في مباراتين تذكرونها جيدا. هذا اللاعب عنده 24 سنه، هو يحمل الجنسيه الفرنسيه ولكن ايضا لاعب من اصول مغربيه. ممكن على انه يكون هو ايضا من المفاجات ديال لائحه الفريق الوطني. ومن المفاجات ايضا اللي غير مستبعده هو اللاعب اللي اليوم يوجد وسط جدل كبير جدا ما بين الصحافه المغربيه والصحافه الاسبانيه. الامر يتعلق بجمال لامين او لامين يامال كيف كيناديو عليه الاسبان. لامين جمال من ابي مغربي وام غينيا استوائيه، نشأ داخل برشلونه في الاحياء، لعب مع الصغار برشلونه، ولكن تألق بشكل لافت، وجد نفسه بسرعه البرق كيأكد على علو كهبه مواهبه الخارقه جدا، خلاته انه يحرق المراحل. يتنادى عليه في المنتخبات الاسبانيه السنيه، احيانا كيكون عنده 12 عام وتيلعب مع منتخب ديال اقل من 15 سنه، كيكون عنده 14 سنه وتيلعب مع منتخب ديال اقل من 18 سنه، كتكون عنده 16 سنه وكيلعب ايضا مع منتخب اقل من 19 سنه. ايضا نودي عليه في منتخب اقل من 17 سنه اللي حجز التذكره ديالو لكاس العالم اللي غادي يتواجد فيها ايضا الفريق الوطني المغربي. انما المستجد هو الظهور اللافت لهذا الوليد داخل نادي برشلونه، بخاصه في المباراتين الاخيرتين او في المباريات الاخيره مع نادي برشلونه. كانت المباراه الاولى كنظن امام نادي توتنهام مباراه وديه تالق فيها بشكل لافت، وانذاك سمعنا من الصحافه الاسبانيه ان بعثه من الجامعه الاسبانيه تنقلت مباشره الى برشلونه، جالست جمال لامين ووالد جمال لامين والده جمال لامين، وابلغهم رسميا نيه مدرب لافوينتي مدرب اسبانيا المناداه على جمال لامين في اللائحه القادمه اللي غيعلن عليها يوم الجمعه، واللي غتخوض جوج ديال المباريات في اطار تصفيات كاس اوروبا 2024. لاعب عنده 16 سنه يحرص المنتخب الاول على المناداه عليه، وفي ذلك رساله قويه جدا كتقول على ان اسبانيا لا تريد ان تلدغ من نفس الجحر مره مرتين او ثلاث مرات. لا تنسى اسبانيا ما حدث لها مع اشرف حكيمي، لا تنسى اسبانيا ما حدث لها ايضا مع عبد الصمد الزلزولي وقبله مع منير الحدادي. هي تعرف جيدا، منتخب اسبانيا يعرف جيدا اذا لم ينادى على لامين جمال في المنتخب الاسباني فغادي يتنادى عليه في المنتخب اللي من اصوله هو الوالد ديالو من المغرب، وحريص كل الحرص على ان وليده يلعب مع منتخب بلده الاصلي اللي هو المغرب. قالها في اكثر من مناسبه. اذا هذا نوع من الضغط على لاعب عنده 16 سنه وتنادي عليه في المنتخب الاول، فاذا هذا معناه ان اسبانيا تريد ان ترد ما نقولش الصفعه، ولكن تريد ان ترد الضربه للجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم، لانه هناك قانون كيقول على ان اللاعب اذا لم يلعب 3 مباريات فاكثر مع المنتخب الاول في اي وقت يستطيع ان يغير جنسيته الرياضيه. وبالتالي اسبانيا تريد من الان انها تربح الوقت وتحاول تلعب 3 ديال المباريات باش تقطع الطريق تماما على انضمامه الى الفريق الوطني المغربي. ولكن من يقول العكس؟ من يقول على ان اللاعب يا اما غيكون بين خيارين او 3 الخيارات، يا اما غيختار المنتخب الاسباني ويعرف جيدا على انه يمكن يلعب المباراه الاولى والمباراه الثانيه ويتوقف تماما ويطلب اعفائه باش ما يوصلش للمباراه الثالثه. الخيار الثاني هو انه يطلب اعفائه من الدعوه ديالو للمعسكر القادم للمنتخب الاسباني الاول. والخيار الثالث هو انه يقول لا، انا اخترت المغرب، اذا انا غادي نمشي نلعب مع المغرب. هنا غادي نشوفوا كيف يمكن ان يتعامل وليد الركراكي مع هذا الموضوع. واش وليد الركراكي اللي التقى بجمال لامين ببرشلونه بحسب ما وصل من الاخبار، ولو انه كاين هناك تكتم شديد، الصحافه الاسبانيه كتضغط وكتنشر الاخبار الصحيحه والمغلوطه في محاوله باش توصل لنا كمغاربه من ان جميل لامين جمال اختار بشكل نهائي ان يلعب مع المنتخب الاسباني، والحال انه لا شيء حسم الى غايه الان.
اذا بالامكان ان جمال لامين يكون تحدث واعطى وعد بانه غادي يلعب مع المنتخب الاول ديال الفريق الوطني، اللي ما غادي ياثر باي حال من الاحوال على اولا وجوده كنجم تراهن عليه برشلونه في القادم من السنوات. ترى فيه ميسي الجديد، وبالتالي برشلونه واحد الوقت غتوصل تقول ماذا يضرني انا يلعب للمنتخب المغربي او المنتخب الاسباني مزيان، بحال اللي قال تشافي. اتمنى انه يبقى في اسبانيا لاطول وقت ممكن، ويبقى برشلونه لاطول وقت ممكن. اتمنى ان يلعب لمنتخب اسبانيا، ولكن لا انا ولا غيري نستطيع ان نضغط عليه. لا، الولد خصو يتسم بالهدوء، الولد باقي صغير، الولد عنده 16 سنه، ما يقدش يفكر بطريقه جيده، فاذا لماذا الضغط عليه بهذه الطريقه؟ انا اتصور على ان جميل لمن لامين جمال عفوا غادي يكون هو والمحيط ديالو والعائله ديالو خداو القرار السليم في اطار من التركيز الكامل. فهمتيني، ما بقاش اليوم شي معلي وشي مدلي. منتخب اسبانيا خرج من الدور الثمن النهائي في كاس العالم، فريقنا الوطني وصل لنصف نهائي كاس العالم. الا كان الدوري الاسباني اقوى من الدوري المغربي مرحبا، ولكن على مستوى المنتخبات الوطنيه، المنتخب الوطني اليوم افضل من المنتخب الاسباني، بدليل ما كان في كاس العالم، لاننا حنا من اخرجنا منتخب لاروخا من ثمن نهائي كاس العالم. فاذا نبغي ناكد على ان هذا الموضوع غادي يحضر بدون شك في الندوه الصحفيه ديال الوالد الركراكي، وغنستمعوا للوالد الركراكي ماذا سيقول بهذا الشان، بشان اللاعب لامين جمال اللي اليوم موجود في وسط زوبعة إعلامية. نقد نقول لكم بأن احنا كمغاربة كنتصفوا بالحكمة بالليونة، وأحيانا نقضي حوائجنا بالكتمان. هناك تكتم شديد لا على مستوى الجامعة ولا على مستوى سي وليد الركراكي، في حين أن في إسبانيا وكأنهم واكلين هذاك المذاق الحار ديال الشيلي. صحافتهم الصحافة الإسبانية ترغد وتزبد، وتقدر تقول حاجة ادعت ذات وقت على أن لامين جمال وعلى أن إبراهيم دياز أصبح مسألة دولة، اون كيسيون ديتا بالنسبة للمغرب. الحال أن هذا قول مردود عليه، لأن هذو وليدات المغرب، ما نحتاجوش حنا، ما يحتاجوش المغاربة على أنهم يفرضوا على لاعب معين أنه يجي يحمل قميص بلاده. ما تنساوش ميسي في لاماسيا جا عنده 12 سنه لبرشلونه، واش ضغط عليه شي واحد باش يغير جنسيته الرياضيه؟ حاولوا معاه، ولكن والديه كانوا قاطعين. ليونيل ميسي ارجنتيني وسيظل ارجنتينيا، ولو اقتضى الحال انه يلعب مع برشلونه دائما كلاعب اجنبي، وهكذا كان، ما غيرش الجنسيه ديالو، وجا مع انه جا عنده 12 سنه، يعني تكون في لاماسيا ديال برشلونه، ولكن حافظ على الهويه ديالو، على ليدونتيتي ديالو، بسبب الاصرار ديال والديه الذين رافقوه ورفضوا تماما الحديث على هذا الموضوع، بل انهم اشترطوا على برشلونه انهم يبعدوا ولدهم من هذا الحديث، لان ميسي ارجنتيني، لان ولو انه غياخذ الجنسيه الاسبانيه فيما بعد، ولامين جمال حتى وإن كان ولد في إسبانيا، حتى وإن كان يحمل الجنسية الإسبانية، هو مغربي نسبة إلى والديه. فلذلك on va pas s'affoler، وأظن على أن وليد ما بغى يتافولاش. صحيح أنه يهمنا أن موهبة بهذه القيمة وبهذه الروعة، لأن ما شاهدنا في مباراة فياريال ولامين جمال كيساهم بشكل كبير جدا في الفوز اللي حقه نادي برشلونه ب4-3 في ملعب صعب جدا، لا سيراميكا، باش يهزم الغواصات في ميدانهم. كان ذلك الفضل يعود الى لامين جمال اللي قدم مباراه ولا اجمل، وعددت الصحافه الاسبانيه والصحافه العالميه المزايا الجديده لهذه الجوهره المكنونه، اللي كنتمناو انها ولدت مغربيه، ونتمناو انها تبقى مغربيه. اذا ننتظر ماذا ستفضي اليه ندوه السي وليد الركراكي يوم الخميس القادم، وحاولت نوضعكم في صوره ما يمكن ان يحدث المستجدات، ولكن الكلمه الفصل غتبقى لوليد الركراكي الناخب الوطني. وبالمناسبه نتمنى حظ سعيد للفريق الوطني في مباراته القادمتين، مبارته امام ليبيريا باكادير يوم 9 شتنبر،
مباراته امام بوركينا فاسو بمدينه لانس الفرنسيه يوم 13 شتنبر. حظ سعيد ايضا لمنتخبنا الاولمبي اللي كيتهيئ للالعاب الاولمبيه بمواجهه وديتين من العيار الثقيل امام منتخب البرازيل يوم 7 و11 شتنبر. حظ سعيد ايضا لمنتخبنا الوطني اللي اقل من 17 سنه اللي هو بدوره كيستعد للمشاركه في نهائيه كاس العالم لهذه الفئه التي ستجرى شهر نوفمبر القادم. الى ان القاكم في اطلاله تلفزيونيه قادمه. اتمنى لكم قضاء امتع الاوقات. تبقوا على خير والى اللقاء.